يلا زين مع هذا شاو قالك المغرب غلب السعودية بالسحور. رجع لقوه المغرب ولا لضعف السعودية؟ لا، ضعف السعوديه. المغرب اليوم كان محظوظ، السحر ماله اشتغل، السحر ماله. انا قلت لهم تعالوا تعالوا. قلت لهم بالقناة السحر مال المغرب، السحر مال المغرب، إيه. السحر مال المغرب، السحر مال اولا كون كان المغرب شي ربح بالسحور كون دا كاس العالم، كون ربحنا فرنسا في ال demi-finale ونطلعوا نلعبوا ضد الارجنتين ونديو كاس العالم. ماشي المغرب غيتسنى تيجي لكاس العرب باش يدير السحور ضد السعوديه. زوينة هادي، المغرب غيجي حتى لكاس العرب باش يستعمل السحور باش يدي الكاس. حتى يدير المغرب بهاد كاس العرب ديالكم؟ واش مرعودين في عقلكم ولا مالكم؟ السحر مال المغرب، السحر مال المغرب. كسر الدنيا كده. انتوا النهارده جزائريين بتشجعوا. هاد خونا دا راه جاني مرعود انا، شام التحركات ديالو في شكل والله ما عادي، والله ما طبيعي.